بكم، معكم شوشو ديما على la chaîne CH Mo Beauty. كامل اللي جاو جدد مرحبا بكم، القدم aussi مرحبا بكم كامل، بنات ولاد. المهم جبت لكم la deuxième partie تاع الفيديو اللي فات، كنت درت لكم review على Gold Mask de Ana Paula. دوكا حنديرو نابليكيوه كيف كيف وتشوفوا ال résultat على la peau تاعي. كما دوكا ماني دايرت لها حتى حاجة، ديما نضيفها غير غسلتها بصابون قبل ما نديرو gommage، قبل ما نديرو plutôt gold mask، قبل ما نديرو اي soin de visage لازم gommage للوجه، soit ديريه ب naturel بقهوه ولا حاجة كيما هكا، soit ب les produits كيما انا شفتو عندي تاع l'aloe vera، بزاف مليح بزاف هايل. قداه الفيديو شفتوني ندير به. donc نخليكم مع الفيديو ان شاء الله يعجبكم. ما تنساوش برك تخليو لي like، commentaire اذا حبيتو، والانستغرام aussi تلقاوه منه ولا منا CH Mo Beauty Makeup، ابونيوني فيه. تليفون ومش حابس. bon le gommage اللي شفتوه بزاف ودرت منه بزاف، هدرتش عليه زعما في review، mais استعملته بزاف. غيدير ما يديباسيش 75,000، تلقاو 60 75، مليح هايل. هذا هو ال meilleur تاع les gommages، les gommages المليح خلاص هو. Toujours la zone contour تاع les yeux متقيسوهش، الباقي عادي. هذاك شغل يرنخ الوجه وش ينحي الجلد ميت. ديما ننصحكم به اذا حبيتو تشريو gommage مليح. هذا هو كما قاعدين نشوفو. انا حبيت برك نقول لكم حاجة، نوضح لكم حاجة. على بالك من les خبراء تاع التجميل و les docteurs في ال domaine هذا يقول لك الوجه وين هذا الوجه حنايا تبان هذا هو الحدود تاعو، mais الوجه الحدود تاعو هنا نحسبوا الرقبة مع الوجه. donc اي حاجة ديريها في وجهك خاصك، اذا درتي gommage ديري gommage لرقبتك، اذا درتي ماسك ديريه لرقبتك، اذا درتي اي حاجة طبقيها على رقبتك، parce que هذا كامل يعتبر وجه. والبنات كما شفتوا دوك دقيقة نشلل وجهي بالماء بارد برك، ما نغسلش بصابون باش نروحو نديرو le masque تاعنا. Bon شللت وجهي جيت نمسحو. le masque تاعي نخليه le temps ما على باليش في 20 دقيقة هكاك حتى يشيح خلاص وحدو، يعود يلصق، سما يلصق في الوجه، يخلص باه نقدروا نحيوه. نروح انايا نخلي هذيك 20 minutes ونعاود نرجع لكم. ما تنساوش تخليو لي like للفيديو اذا عجبكم. البنات، هنا قعدت به واحد غير ربع ساعه، mais مازال شوية قاعد يلصق لي، مازال حتى ينشف مليح مليح، يعني خاصكم طولوا به. منين تلقاوه نشوف فراح نجي ونحيه معاكم. Bon البنات، شوفوا، c'est bon، راهي لصق bien وزدت شوية ورقدت هكا بيه. على قد ما ديري les couches بزاف على قد ما يطول باش يشيح، mais معليش، نحي le masque ديما نحيوه من الاسفل الى الاعلى. هادو les masques toujours نحيوهم بهاد الطريقه. الكل مليح فيه انه يدخل للمسام كامل، ينحي الشوائب، ينحي كلش. حتى الشعر تاع الوجه هذاك الرقيق ونحاه، ما على بالي كان يبان لكم ولا ها. ونجيو تشوفوا، ها هو حتى الشعر هذاك الرقيق وينحيه، حاجة مليحة. ممكن كي la peau تاعك بزاف بزاف رطبه خيمة تنحيه. ربي يكون مزيان. Bon، شري وجهي قبل الماء بارد، متنساوش نحي كلشي. شلل وجهي بالماء بارد برك، ما قلت لكمش حاجه، ريحته تهبل تهبل تهبل، كيما البارفان تاع اللي نديروها ونخرجوا، ولا كيما ال parfum de corps، ريحه روعه surtout كي تبدي تغسليه. Bon، الحاجة الاولى اللي نبداوها هذا ال toner اللي دايرة فيهم، قلت لكم خل الموارد vitamine E، ولا عندكم toner اللي normal واجد، مع هذا aussi والملي موارد. ديما شوية ماساج خفيف خفيف خفيف. حاجة واحدة اخرى، نبداو ب vitamine E زيت. ديري اي crème hydratante عندك نتيا، ولا les crèmes de jour اذا درتي في النهار، اذا درتي في الليل ديري crème de nuit. Normalement نحتاج vitamine E. زيت الورد قطرة زيت. استغفر الله. Activité اللمعة هذيك خير ورد مرة أخرى. Mes lèvres. غير لهم غير فازلين. المهم ليهم ترطيب aussi. ولا حول العينين. ما على باليش وين حطيت هذيك la crème اللي خدمتها. حندير له huile de coco، زيت الكوكوني، زيت جوز الهند، راه مليح بزاف بزاف بزاف. انا نستنى من بعد قبل ما نرقد نعاود نغسل وجهي كامل bien مليح من هاد الزيوت، وندير Biafine ولا Nature Secrète و ça y est. هذا ما كان le masque راه مليح بزاف هايل، جربوه ما تندموش عليه. كما كنتو شفتوا ينحي حتى هذاك الشعر الزايد والشوائب كلش. كنتو تشوفوه ما باش parce que قاعد يبان لكم ولا والله غير معمر. juste قلت لكم حطوه بطريقة من الاسفل للاعلى باش كي تنحيوه تلقاوه déjà efficace، ينحي لكم ويعطيكم résultat مليحة. هي la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم، تكونوا استفدتوا ديما. ما تبخلونيش بال like و commentaire اذا حبيتوا، واستناوني في الفيديوهات الجديدة جاية. اذا عندكم اي استفسار toujours خليو لي في ال commentaire حنريبوندي ليكم. هذا ما كان، تهلاو في رواحكم ونتلاقاو باذن الله في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.